أسعد الله أوقاتكم سيداتي أوانسي سادتي أينما كنتم داخل أو خارج الوطن إلى الملعب الدولي 1 نوفمبر. هناك تجرى مقابلة في القمة بين فريقين كلاهما مشوار نضالي كبير وديكتاتوري أكبر، فريق الحكومة وفريق الشعب وخصمه الشعب من لم يسمع بهما. إذا في تشكيلتي فريقين، فريق الحكومة المعروف والمعتمد على سياسته المعودة عليه يعني العفيون والعصا، أما فريق الشعب المفروض عليه سياسة الهربة تسلك. أما الحكم هو أو هي هيئة الأمم المتحدة والمعروفة والمعتمدة على سياسة غاز مقابل lacrymogène أو غاز مقابل سكوت. إذا والحكم يعلن على بداية المقابلة في الدقيقة 62، وفريق الحكومة يحتل كل المناصب الحساسة، أما فريق الشعب ماهوش محضر، ماهوش محضر تماما، كأنه غير موجود تماما في الملعب، ما زال يعبر في الشارع، ما زال يعبر على فرحة حضوره، على فرحة حضوره للتاريخ 5 جويلية. اي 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 بن بالله، بن بالله يمسك بالحكم، بن بالله يمسك بالحكم، بن بالله يمسك بالحكم. واشنو هذا؟ واشنو هذا؟ واشنو هذه الخارجة؟ واشنو هذه الخارجة والسير في الجزائر؟ بن بالله، بن بالله يمسك في الحكم، بن بالله وحده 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 لا اشتراكية معه. بن بالله تدخل من الخلف، هو تدخل من الخلف، بومديان بومديان، وين جا هذا؟ بومديان والحكم ما قال والو، كأنه غير موجود تماما، كأنه غير موجود تماما. إذا مخالفة من الوراء، ويحكم ويحكم ويمسك بالحكم في الدقيقة 65. بومديان اللاعب الخطير، أخطر عنصر في الفريق، أي فرض الحراسة الفردية على فريق الشعب، ولا واحد قدر يتمسك أو يتحرك خلال إمساكه للحكم. وأهم لقطة دارها هي تصريف المحروقات، ويسقط في الدقيقة 78 بتأثير ميلاد ميك ميك 1978، ويعوض باللاعب الحور شادلي بن جديد. يا سلام، شادلي بن جديد واللاعب مفتوح من كل جهة، الشعب بدا يتنفس شوية، اي اي اي، والمقابلة خذت منعرج آخر، في أي دقيقة تقدر تصرى مفاجأة. وأهم لقطة دارها هي التعددية الحزبية، فرضت عليه في الدقيقة 89 من طرف مناصرين فريق اتحاد الشعب، ويسقط في الدقيقة 92 تحت تصفيقات الجمهور، تركا ورائه خزينة فارغة، اضربها في 100. إن للمرأة حقوق سواء ذكر أو أنثى. البلاد اللي ما عندوش مشاكل ماشي بلاد، الحمد لله بلادنا ما عندوش مشاكل. اي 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 اي، ويعوض ويعوض بعلي كافي، علي كافي. كي نتفكر باللي حكم فينا علي كافي 2 عامين، حبيت برك نقول باللي القهوة بالكارو خير من سلطان في دارو. زروالي ينقذ الموقف ويقف، مازال ما قررش، اخيرا قرر اسوأ ما قرر، الرجوع للوراء. بوتفليقه روح حارس ما بغاتش ماركيز، وين تروح للوراء؟ وين؟ روح لقدام ولعب بيتماركي. اذا بوتفليقه، بوتفليقه اللاعب المحترف والمحترف في الامارات العربية، قوة بدنية كبيرة لدى هذا اللاعب، متر ودقيقة، اب لطفلين، وئام المدني مزري. بوتفليقه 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 والى اخره.